نعم والله بلا حكي. الاخ بيسال بيجي بصير متاخر ليش حطينا الدايود؟ مين بيجاوب؟ مشان امنع التي 2 يكون ساتوريتد لما يكون التي 3 ساتوريتد. الفولتج دروب مشان زدته كفولتج شيفتر بس. دكتور عند ال 1.6 تي 2 3 بوث وبقدرش اطلع اكثر من هيك مبدئيا. هلا ظل عندي هذا الترانزستور بدي في انبوت او في بيس 4 فيرسز في انبوت معي. بس سؤال في نعم. ليش توصل بوينت 2 صح؟ ليش؟ هنا الاوتبوت بوينت ما في ديب ساتوريشن ولا شيء زي هيك؟ هذا دي ساتوريشن. كل بوينت 2 انا بعتبره دي ساتوريشن، لما بدك تزيده اكثر بتدخله على اقل من بوينت 2. بس ما تنساش انه شغله واحده، احنا بنفترض انه انا عندي اكسس لفي بي اس 4 بس انا فعليا ما عندي اكسس لفي بي اس 4. انا افترضت شو الفولتجز اللي ممكن تظهر على الفي بي اس 4. هو مستحيل توصل اكثر من 1.6 ولا ما بصير توصل اكثر من 1.6 الفولتج على الفي بي 4. صبايا اسمع، بيسأل مستحيل ولا ما بصير. احنا ما بنوصل، ما بصير. مستحيل تصل هي بالسيركت لانها هيك هاي شو ما حطيت هون فولتج لا يمكن تعلى عن ال 1.6. يعني السيركت هي اللي بتمنعني او بتمنع حالها انه يكون اعلى من 1.6 الفولت. هلا ذكرت هذول الارقام انا بدي امحيها انجبر امحيها بالحرام او بحاول ما امحيهاش هلا مؤقتا بلكي تصبر. خلي الدايود هلا تغير واحدة. هذا في سي اي 1 هاي 2.4 وهذا في سي سي. بدي اكتب احسن ما نتخرج. When the input is logic 1 إذا هذا لوجيك 1 هذا الترانزستور بأي مود شغال؟ هذا ماي انبوت هذا مش الدريفن. لو فرضت قلت لك هذا في انبوت هاي انفرس اكتف. إذا هذا هاي my T4 and T3 are in which state? Saturation. ال V base 4 شو بتكون؟ 1.6. هذا الانفرس اكتف شو بتكون هاي الفولتج؟ اتفقنا على مش 0.7 قلنا 0.65. حطها 0.7 مش راح تخرب الدنيا عندنا. بس اذا حطيناها المنطق تبعنا بقول لك 0.65 صارت هاي 2.25. هذا بالانفرس اكتف مود. الاي ايميتر الاي كوليكتر 1 هو الاي بيس 4 هاي واحده. الاي بيس 1 is VCC minus 2.25 على 2.4. شو بيطلع عندي values؟ الاي بيس 4 اللي هو الاي كوليكتر 1 انا قاعد لحظه هلا انا عالي. الاي ايميتر 1 is
very small portion of I collector 1. صحيح؟ انتوا في رايكم لو جيت انا بدي انزل الفولتج تبعت الفي انبوت، بلشت من عالي وبنزله واطي هلا، راح يصل لنقطة إذا صار عندي الكوليكتر والإميتر نفس الفولتج، هذا 1.6 وهذا 1.6، شو بيكون عندي الفي كوليكتر إميتر تبع التي 1؟ زيرو. هذا small of I collector 1، يعني small portion of I collector 1. يعني بلاقي علاقة بين هاي الفولتج وهذا الفولتج. بلشت هذا من العالي، من خلينا 5 فولت. 5 فولت أنا هذا بأي شغل بأي مود شغال؟ inverse active. بلشت أنزل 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 لما أصل للفولتج الفي input around 1.6. تتذكروا هاي ال 1.6 انتوا عارفين شو هي؟ لسه هي 1.6 1.55 وصل لهون، 1.6 عالي بالنسبة للسيركت عالي. 1.6 هذا شو بصير الفي كوليكتر ايميتر؟ زيرو. صار عندي الفي كوليكتر ايميتر زيرو، وانا بعرف هلا مسبقا، انا ما خبرتوش لسه بعدني او راح احسبها، انه الاي ايميتر والستوب فلو بصير الاي بيس 1 هو نفسه الاي كوليكتر 1. شو بتكون السيجما؟ very small value، صح؟ وعلى السيجما تاعتنا حتى هي ماينس، لانه الاتجاه الكرنت تبع الكوليكتر مش الاتجاه الكونفنشنال، صحيح؟ مش الكونفنشنال، لكن بصير عندي ال 1.6 بصير عندنا السيجما. هلا منين قلت لي اذا تسالني منين جبتها هاي؟ هلا بقول لك منين جبتها. هاي بدي امحيها هون، بصير عندي الفي السيجما عباره عن يعني عبي القلم سيجما ماينس 1 على اتش اف اي. انا صح بكره المعادلات، بس يعني هاي احدى المعادلات اللي كان مفروض نكونوا عارفينها. انا ما مرت عليها، انتم بجوز مرتوا عليها بالالكترونكس. اذا الفي سي اي نرجع للكيرفز تبعت الترانزستور كاركترستكس، بنلاقي انه السيجما ماينس 1 على اتش اف اي، منها بيطلع عندي انه الاي سي 1 هو الاي بيس 1. وهذا الحكي لما بي انبوت يعني 1.6. نعم هذا الحكي لما بي بالضبط. يعني انا قاعد بحسب هلا، قلت انا اللي بدي اضل نازل لما اوصل 1.6. لما وصلت 1.6 لقيت الفي سي اي ايكوال 0، صح؟ رحت على الكيرز في سي اي ايكوال 0 اللي بتكون السيجما، طلعت معي السيجما هاي، او في بالالكترونكس هاي السيجما بتطلع لما يكون في سي اي 0. منها طلعت انه الاي كوليكتر تساوي الاي بيس 1. شو معناتها هاي الحكي هذا؟ معناته الاي ايميتر 1 قديش؟ هاي النقطة بدي أصل لها. أصبح إذا بدي أشيل الفي بيس 4 وأحط محلها الفي input 1، all the range of V input من very high اللي هو خلينا نفترض ideally 5، وأنا نازل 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 لل 1.6 لن يتغير شيء علي. ماشي؟ هلا بس بدي ابدا انزل عن ال 1.6، بضلني ماشي برجع بهاي الكاركترستيك ولا بتتغير؟ يكون 1 to 1. نعم؟ يكون 1 to 1. يكون 1 1 to 1 اذا ما تغير. بس هلا قبل ما ابدا اشتق بقول لك الخبر.
بعد النقطة هاي الفولتج بين البيس 4 والفي انبوت almost 0.1 فولت. VCE 0.1 فولت، يعني النقطة اللي كانت 1.55 راح تصير 1.45. النقطة اللي كانت 1.45 راح تصير 1.35. والنقطة اللي كانت 0.7 راح تصير 0.6. بعيد كمان مرة، قبل ما أبدأ اشتقاقاتهم النقاط هذه لحد ال 1.6 خير وبركة 1 to 1. لما أبدأ أنزل بلاقي حالي إنه هذا الترانزستور بطل يكون بالانفرس اكتف مود. يصير عندي البيس اميتر الكرنت اللي كان، اذا بتلاحظوا كان يروح كرنت هيك صح؟ وشوي جاي من هون. ظل وانا بنقص صار هذا صفر. صار هيك صح؟ هلا نقصت كمان شوي، شو حصير؟ هذا الكرنت راح جزء منه هيك وراح يروح جزء منه هيك. انا نزلت على 1.6 صار عندي البيس اميتر ممكن يكون هلا فورورد بايس من الجهه الثانيه. فهلا الحسابات راح تدلني على انه الفي كولكتر اميتر is 0.1 فولت which means كولكتر اعلى من الاميتر في 0.1 فولت. معناته الاميتر is less than the collector of 0.1 فولت. معناته V input is less than V base 4 ب 0.1 فولت. فبصير عندي all my numbers have to be shifted 0.1 فولت. الاميتر راح يكون اقل ب 0.1 فولت. ال 0.7 راح يصير عندي 0.6 وال 1.45 1.35 وال 1.55 راح يصير 1.65 سوري 45 وفعليا اللي كان 1.6 راح يصير تقريبا 1.5. في ناس بغيروش هاي خلوها ثابته. بس هلا بطلت اقدر اوقف هنا، صرت هاي اسميها في انبوت وهاي كيف؟ الاخير قديش الاخير؟ if it is cascaded قديش تكون؟ 3.5 3.6 هاي هذول. بس اذا حطيتها 5 فولتس ما راح يصير مشكله عندك، لان انت you are not applying it to any of the dangerous regions and I am applying it to the external part of the circuit مش لهون. لهون ممنوع. هذه صفي عندي الانبوت output characteristic of the TTL circuit combined نسميهم بين ال V output versus V input. هلا وتقريبا له ثلث او الا شوي. اذا سمحتوا ونص نقول هون ما تضيعوا بالطريق يعني 5 دقائق.